السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد البوطه هي على حقيقتها، مالها؟ ها هي طيب، درنا فيها العواد، شعلنا فيها هذا. ها انت شوفي مالك، مش عندناش فيها الفخر، وهذه هي الحقيقة. غير رشيتها بالماء وهي تولي هكا. قلت باش نمسحها، ولاني خلي المشاهدين يشوفوا كاينه ولا ما كايناش. ها انتم البوطه د العيد، نهار العيد. شوفوا، ماشي العيد، راه غير في الليل. في الليل درت ليها، درنا الشبكة، ايوا باش نديرو الراس فوق المجيمر، وحنا نديرو الشبكة هنا ديال الفاخر. كلشي رداتو حالته، ماشي مشكل. هاد الرويس هادو البنيات، هانتوما المبتدئات. سارطه الحروف واكله الشحمه. لا مدوخاني. درت هاد العافية قليله، درت ليها بحال هكا وخليتها، فهمتوا؟ خليتها هكا. مهيله. شحال خسرتي د البوطه دابا؟ بحال هكا، غير هكا بحال ما شعلاش. وخليت هذه هنايا ياك، والاخر المجمر اللي شعلت عليه الكبيرة، حيت تبارك الله جوج دريوسه مع سميتو، حيت الراس راه ما خصوش يبقى، الا بقى الراس كيتاكسد. خصو يطيب في الجدة يتكال. واش كنديرو هنايا في هاد الخير هذا؟ كنقسموا البصله دابا، حيت ما شديتش معكم في الاول اللقطة. ضروري خصك تشدي معاهم اللقطات، ولا ما درتيهمش تفكرينا. هاد البصله قطعت وحده، قسمتها على 4 حتى هنا، قسمت واحد 4 ديال ولا 5 د الفصوص ديال الثوم ودرتهم حتى هما هنا، والكوكوت هو كذلك. وهزيت من هنايا القزبر اليابس، الكمون، هذا الملحة، شوية ديال الكركم وشوية ديال التحميره، شو على لون كيعطي زوين. كنخلط هادشي كامل في جبانه فيها الماء ياك، وكنخوي فوق الراس ديال المجمر. ديال المجمر ها هو طفى، هذا كاع هو الراس. ويلا دابا نمشيو لتما حداوه ونشوفو كي داير. وهذا بعدا ما ضيعتيش لنا فيه البوطه ياك، بعدا هادي ديال زمان، ايوا ولا ما بغيتهمش يبقاو. يلا معايا، يلا زين البوطه ونشوفو ديال المجمر. ايوا تبارك الله وصل عندي هادو كاع ريوسه عندك. عندو تبارك الله ما شاء الله. ايوا راه الراس كاين اللي كاع ما كياكلو، كياكلو كيتهناو. لا ودابا شنو نقول لك بنيتي، دابا راه حتى حاجة ما كياكلوها. عرفتي علاش؟ حيت هادشي راه فيه التعب في الحقيقة. راه ملي كتبغي تغسلي الراس راه كيتعوجوا لك الفصلات، وكذلك الكرشه التقليات ها هي ما كاين غير كلشي خصو الغسيل، كلشي خصو النظافة، المصيرنا، كلشي. المهم ما تحيدوش هاد الطريقة هادي، ما تحيدوش هاد العادة، الله يرضي عليكم ما تحيدوهاش، ما تحيدوهاش. العمل. يلا بسم الله على بركة الله. هذا اللي كان هنا في البوطه راه باقي سخون هكا. اش هذا؟ يا شوف، ما شاء الله. عرفتي ولا مخ مخ مخ. انتم عندك مخ ولا عرفتي دايب دايب دايب. شكرا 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 بزاف. وها البصيله في هذا باقا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله، شوفوا هانتوما الطيب، هانتوما الطيب، الطيب على الفاخر ها. ولا زبدة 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 زبدة. وها البصيله منين نبدا؟ شتي البصيله اللي قلت لكم ها هي. ايه ولا مخلفر الاخر تتعيريه ملي كتاكليه تيجيك هو هذاك. هاد التوابل البنات راه كيجي واحد الريحة غزاله كتجي في الراس. دابا هادشي اللي درناه هنا فاش تسلق، فاش تبخر، رانا بخرتو غير في الماء، وهادشي كله غادي نخلطوه ملي كنبداو ناكلو كنبداو عاود ندردرو، تيجي زوين سميتو. لا يلا على بركة الله. يعطيك الصحة وخلاص. المهم كنحطوه على كاشوشو، فهمتوا، باش ما كيبقاش يبان لينا هادشي هذا. لا لا ما يبان والو، كنحطوه غير هكا. هاد الجوجومه هادي غير قاعدة، حيت ما بغاش ندير هو انا نخليه. تيجي معلك، تيجي معلك. هانتوما العشاقين، عشاقين الرؤوس. المريقه هانتوما المريقه تتبقى دايرة معلكه، غير نقصوا البوطون نخليوه. ضربتنا الفقه في الليل. سمحوا لي راني حتى الراس راه مهم، حتى هو راه مهم بالذات، حيت عنده ديك المادة فيها الجيلاتين كطلق لنا هادي، راه واخا ما تنقدروش عليها بهاد الطريقة راه ناكلوه. اللهم صل وسلم. الله الله. شوف خليته بحال هذوك الزنقة. يلا خلي هذا يبقى سخون، وهذا كاين اللي ما تيبغيش. ايوا كلوا الراس راه مهم، كلوا الراس الشباب باش تربيو الكيبات. يلا وبصيله ما تنساوهاش، شوفي ما وهذا سميتو اللي بغا يزيدو كيزيدو بحال هكا، نزيدو شوية من الكمون، شوية من هذا، شوية مليحة، خلاص الملحة على حسب الذوق، كل واش يبغي. اللي بغى اللوين هانتوما داك اللوينات، اللون حتى هو كيلعب دور، العين اللي كتشوف قبل. ويلا نمشيو. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ايوا صافي غنمشيو دابا ناكلو بالسلامة والعافية. الله يعطيكم صحيحتكم ويعطيها لنا ويعطيها للجميع، وتعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة. وهذه هي البوطه على حقيقتها. ودابا الشعال وداكشي كلشي تجلى، حنايا في الليل بغينا نديرو مع 12 ولا 1 نقلبوا على الشعال، الشعال قضي باش ما اللي لقيناه نقضيو به مالنا ماشي مشكل. شحال هادي كانوا كيشعلوا الناس العافية غير البوطه، واخا راه كاينين الشعال، كاين كلشي، كاين غير مجلي. واش نتخشى مع التخمال وهذا شي مرة الا خملو ايوا كلشي يبان، مالنا نبقاو نبينو على داكشي الزوين، راه كلشي كيترون، كلشي كيتربش، كلشي كيتعف ليه البوطه، كلشي كلشي كلشي. ما نكذبوش على روسنا، ما نكذبوش على روسنا يا وليداتي يا بنياتي يا المشاهدين. المهم مرة غنتنقاو مرة غنتوسخو، ماشي مشكل ماشي مشكل، حنا شاركين هادشي كامل باش كلشي يستافد.